عندما نفكر في رفض أشكال السلطة، قد تخطر على بالنا العصابات والعنف والنهب. قد تخطر على بالنا شخصيات مثل الجوكر أو في، لا علاقة له بتسمية القناة، والمزيد عن الشخصية لاحقا في هذا الفيديو. لكن كما في أي مجال آخر، الموضوع ليس بهذه البساطة، فهناك ظروف مهدت لهذا، وكان هناك مفكرون وفلاسفة حاولوا جاهدين وضع نظريات اجتماعية لمحاولة إعادة صياغة المجتمعات مع المتغيرات الجديدة التي طرأت على البشرية، من أهمها الثورة الصناعية. ليس هناك إجماع على ماهية هذا الرفض، فهناك ما يعرفه الأغلبية رفض النظام السياسي، لكن هناك كذلك رفض للثقافة والمدارس، رفض للدين، رفض للأعراف الاجتماعية، للفن، للغة، وحتى علاقتنا مع البيئة. أي شيء قد يخطر على بالك فهناك جماعة ترفضه. أقدم ما نعرفه عن أشكال الرفض كان في الفكر الصيني والمسمى التاوية، والتي بدأت في القرن الخامس قبل الميلاد، وهي طريقة حياة تدعو للتناغم مع الطبيعة ورفض كل أشكال التسلط. أحد أبرز مفكري عصر التنوير إيمانويل كانت، صاحب كتاب الأنثروبولوجيا من وجهة نظر عملية، اعتمد في وصفه للأنظمة السياسية على 3 عناصر: القانون، القوة، الحرية. فوصف 4 أنواع من الأنظمة: قانون مع استخدام القوة لكن بلا حرية، هذا نظام استبدادي. بلا قانون وقوة لكن بلا حرية، هذا نظام بربري. قانون وقوة مع حرية، هذا نظام جمهوري. قانون لكن بلا قوة ومع حرية، هذا نظام لا سلطوي. فحسب تصنيفه هذا، يرى كانت أن اللاسلطوية تعجز عن أن تكون مجتمعا متحضرا، لأن افتقار القانون إلى قوة تطبقه معناه أن القانون مجرد توصيات خاوية ولا توجد ضمانات على استمرارية الحرية. كانت كان ميالا أكثر إلى فكرة الجمهورية. من الصعب وضع تعريف دقيق لما يسمى الفوضوية أو اللاسلطوية، لأن الفكرة كانت ردة فعل ضد العديد من الإيديولوجيات، وتاريخها ساحق كما ذكرت. لكن إذا كان لابد من تعريف، فإنه يحدد في نقطتين: أولاً، رفض ومعارضة كافة أشكال السلطة، سياسية، اقتصادية، اجتماعية إلى آخره. وهذا يصاحبه ثانياً التأكيد على والترويج للحرية والمساواة بين جميع البشر وعلى جميع الأصعدة. ما يعرفه أغلب الناطقين باللغة العربية عن هذا المفهوم هو الفوضوية، وهي التسمية الشائعة، لكن من وجهة نظر مؤيدي هذه الفكرة فهذا كلام غير مقبول. بالنسبة لهم على الأقل، فرفض السلطة معناه رفض الظلم، ولا يؤدي بالضرورة إلى أن تكون مجتمعاتهم فوضوية. كلمة الأناركية تأتي من الإغريقية، حيث أن آن معناه لا، وأركي يعني حكم، أي أن الكلمة تعني اللا حكم أو اللا سلطوية كترجمة أدق. وحتى لو لاحظنا الرمز الذي يستخدمونه، حرف A داخل O، هو معناه التنظيم النابع من الأناركية، مشتق من كلمة order الذي يستخدم في أغلب اللغات الأوروبية. أما هذا الشكل الذي اعتدنا على ربطه بهذه الجماعات فهو ليس أكثر من خرابيش على الجدران، وهو كما واضح شكل غير منظم، وبذلك لا يعبر عن الفكرة الأساسية. وبهذا فالمؤمنون بالأناركية يكرهون هذا الشكل الذي نسب إليهم. وأعترف أنني لم أكن أعرف هذه الحقيقة قبل البدء بالقراءة للعمل على هذا الفيديو، ولذلك لن يتم ذكر الفوضوية من الآن وصاعدا. يشتهر اللاسلطويون باستخدامهم اللونين الأحمر والأسود في أعلامهم ومنشوراتهم. قرأت عن قصص متضاربة في هذا الموضوع، لكن حسب ما توصلت إليه فإن اللون الأحمر كان اللون السائد لحين ثورة أكتوبر في روسيا، حيث تبنى الشيوعيون اللون الأحمر، لذلك قلت أهميته تدريجيا لدى اللاسلطويين. أما اللون الأسود فالهدف منه هو التعبير عن عكس العلم الأبيض، والذي يرمز دائما للاستسلام. فشعار اللاسلطويين هو اللا استسلام، بل الكفاح حتى الرمق الأخير من أجل الحرية. في أغلب تاريخهم فإن اللاسلطوية كانت فكرة إزدرائية في أفضل الأحوال، ولم تصل إلى مستوى إيديولوجية سوى في القرنين الأخيرين، بداية على يد الكاتب والصحفي البريطاني ويليام غودوين، المتأثر بعصر التنوير وصاحب الكتاب الشهير مساءلة حول العدالة السياسية وتأثيرها على الأخلاق والسعادة. وعلى الرغم من عدم استخدامه لكلمة لا سلطوية أو أناركية في كتابه، إلا أنه يعتبر أول من غرس هذا المفهوم في عقول المثقفين. استلهم غودوين فكرته من جون لوك، والذي قال أن عقل الإنسان فارغ يملأ لاحقا من قبل المجتمع.
وبذلك حسب جودوين فإن كل البشر يولدون متساويين. وكان جودوين كذلك نفعيا، لذلك كان يعتبر الأخلاق ليست جزءا من الدين بل جزءا من منظومة اجتماعية تأتي من ضرورة احترام الإنسان لأقرانه، ولذلك الأخلاق تصب في خانة المنفعة العامة للمجتمع وليست من أجل الجنة أو النار حسب المنظور الديني. وفي هذا تكون حجة جودوين تتمحور في 3 نقاط: عقل الإنسان فارغ منذ الولادة، النفعية في استخدام الأخلاق، إمكانية الإنسان الوصول إلى مرحلة الكمال بالتعلم المستمر. هذه النقاط ال3 حسب جودوين تكفي لأن يتمكن الإنسان من تدبير شؤون نفسه، وأن لا يكون بحاجة إلى تلقين من مؤسسة كبرى كالدين أو الدولة. أما بالنسبة للملكية أو المال فقد قال جودوين أن المال هو الشر الذي يجب التخلص منه، فاحتياجات الفرد يمكن أن تلبى إذا تعاون مع مجتمعه على العمل، وأن يحصل كل شخص على موارده بالقدر الذي يساهم فيه أو بحجم حصته من العمل. هناك مفكرون آخرون يجب ذكرهم، لكن لاختصار الوقت سأذكر أسماءهم مع موجز بسيط عن أفكارهم، ولكي أذكر المشاهد أن هذا الفيديو ليس برنامجا وثائقيا بل مجرد مدخل تعريفي للأفكار، ويجب لمن يرغب بمعرفة المزيد أن يدرس وأن يتوسع. ماكس ستيرنر استخدم جدلية هيجل بطريقته الخاصة لاستنتاج أن استقلالية الفرد هي الغاية، وأن طبيعة البشر المميزة هي الأنانية، وكل شيء يجب أن يصب في هذه الغاية. الدولة والمجتمع ما هي إلا أدوات لقمع الحريات، وحتى الأخلاق بالنسبة له هي جزء من تسلط الآخرين، ولذلك فانعدام الأخلاق هو النهج الصحيح. بيير جوزيف برودان صاحب كتاب ما هي الملكية، والذي استخلص في النهاية على أن الملكية هي السرقة، وحدد هذه الملكية بملكية الأرض والمنزل ووسائل الإنتاج، وأن السرقات تحصل في هذه المجالات. كان قد تنبأ بالاستبدادية فيما لو صعدت فئة على أكتاف أخرى، مثل ما حصل مع الدول الاشتراكية والشيوعية. لذلك أكد على وجوب إبطال الدولة وضرورة أن تكون المجتمعات صغيرة تعرف بالبلديات، وبدل القوانين اقترح برودان اكتتاب عقود بين الأفراد والبلديات، فهي الوسيلة الأفضل حسب رأيه. ميخائيل بيكونين يقول أن العدالة تأتي فقط عن طريق المساواة كالدراسة والعمل، ومثل سابقه كان يعتقد أن تدار المجتمعات أو البلديات عن طريق عقود. ربما لم يكن فيلسوفا بقدر ما كان قائدا لفكرة اللاسلطوية، وكانت فكرته هي أن تمتلك النقابات وسائل الإنتاج بدلا من الدولة. كل من برودان وبيكونين كانا على خلاف شديد مع كارل ماركس، حيث كانا يتهمانه على أنه سرق أفكار اللاسلطويين واستخدمها في بيانه الشيوعي، حيث في النهاية حسب رأيهم دعا إلى استبدال دكتاتورية الأرستقراطيين بدكتاتورية البروليتاريين. بيتر كروبوتكين صاحب كتابي المنفعة المتبادلة والاستيلاء على الرغيف استلهم من نظرية داروين في التطور على أن الحيوانات بمختلف الأجناس لا تعتمد على مبدأ البقاء للأقوى بقدر ما هي حول التعاون بين أفراد القطيع. وكان قد أخذ من جان جاك روسو فكرة أن الإنسان طيب في فطرته لكن المجتمع يفسده. بالنسبة له فالخدمة الطوعية في المجتمع هي الوسيلة الأفضل لخلق مجتمع متناغم. هؤلاء ال5 هم أهم الشخصيات البارزة التي حددت هوية اللاسلطوية، لكن هناك أيضا عدد آخر من المفكرين لا تقل أهميتهم، أدرج هنا أسماءهم فقط، ولمن يريد أن يتعلم أكثر عن هذه الحركة الاطلاع على أعمالهم: بنجامين تاكر، ديفيد ثورو، إيما جولدمان، إيميل أرمان، فولترين دي كلير، جون زيرزان. بالرغم من حدوث عدة عمليات إرهابية من قبل بعض المنتمين إلى اللاسلطويين مثل اغتيال ملك إيطاليا أمبرتو الأول والرئيس الأمريكي ويليام ماككينلي، إلا أن هذه العمليات تعتبر متفردة ولا تمثل صميم فلسفة اللاسلطوية. فالمضمون الحقيقي كما يزعمون هو السماح للفرد أن يتخذ قراراته، والعنف بأي أشكاله هو عكس ذلك تماما. إنما السبيل إلى ذلك هو التقدم المستمر في تثقيف الناس بحقوقهم وطبيعة حرياتهم، وعادة ما يحصل هذا تدريجيا. لكن إذا كانت هناك حرية تامة ألا تزامنها الجريمة؟ حسب رأيهم فإن الجريمة تحصل كردة فعل جراء الاضطهاد الذي يمارس على الفرد، فالحكومة تستطيع أن تعاقب لكنها لا تهتم في منع الظروف التي أدت إلى الجريمة كالفقر أو الملكية الشخصية. فإذا ألغيت هذه الملكية فهل هناك داعي للسرقة من أحد؟ أما بالنسبة لنظام العقوبة كالسجن مثلا فيرونه على أنه أسلوب يعطي عكس النتائج المرغوبة، فنادرا ما يخرج السجين بعد انقضاء حكمه وهو نادم على ما فعل، بل أغلبهم يخرجون حاقدين على النظام وعلى المجتمع. لذا فالطريقة الأمثل كما قلت هو إلغاء الظروف التي أدت إلى ذلك. فلو كان كل شخص محاطا بالعائلة والأصدقاء وتتوفر له كافة احتياجاته، حينها وفي هذا المجتمع المثالي تختفي كل أشكال الجريمة
الجريمة، ولا تعود هناك حاجة إلى شرطة ونظام قضائي. من خلال ما ذكر ربما ستستنتج معي عزيزي المشاهد لماذا حجتهم ضعيفة ولماذا هم أقلية. فنحن الأغلبية من البشر نؤمن بضرورة وجود أشخاص قياديين في حياتنا، نعتمد عليهم ونتخذهم قدوة لنا، وكذلك نرى الحكومة كرمز للاستقرار حتى وإن كانت ظالمة. وأغلبنا لا يثقون بالطبيعة البشرية والغرائز الحيوانية من الظهور في المجتمع والسقوط في الهاوية عندما تختفي الرقابة العليا ويترك كل على سجيته. فمن هو على حق؟ هم أم نحن؟ انتظروا الجواب. مثلما أن هناك عدة أنواع من الأنظمة السياسية، فهناك ردة فعل لكل منها، ولذلك نجد عدة أنواع من اللاسلطوية لا مجال لوصف جميعها هنا. لكن من أهم مدارس الفكر اللاسلطوي هي النقابية. تدعي هذه الفكرة أن المتغيرات الاجتماعية يجب أن تدار من قبل نقابات المهن والعمال. الأنانية هذه كانت وليدة المفكر ماكس تيرنر كما قلت، حيث أن اهتمامات الفرد هي فوق كل شيء. السلمية وتعنى بمقاومة السلطة دون استخدام العنف، أو بمعنى آخر العصيان المدني. من أهم الشخصيات ليو تولستوي وغاندي. البيئية يتركز الاهتمام هنا في البيئة والسبل التي تحافظ عليها، مثل التشجيع على التكنولوجيا الخضراء. النسوية تدعي هذه الحركة أنها رمية السلطة تدفع بالرجال أن تكون لهم اليد العليا، وهذا يكون ظلما في حق المرأة. كل هؤلاء يتفقون على نفس الفكرة، لكن يختلفون في طريقة التنفيذ. لذلك لا نجد سياسة محددة للاسلطوية، بل كل يذهب في اتجاه مختلف. الكثيرون يستنتجون بأن تسمية القناة في هو من شخصية في فور فينديتا، لكن صدقوني عندما اخترت هذا الاسم للقناة قبل أكثر من 2 سنين لم تخطر على بالي هذه الشخصية، وكانت الفكرة عشوائية ولا يرمز حرف الفي لدي إلى أي شيء. لست داعيا إلى الفوضى أو التمرد، ولست ضد الأنظمة ولا ضد الإسلام كما يحب البعض اتهامي. فقط أحببت أن أبدأ منصة فكرية لتبادل الآراء مع المهتمين في هذا المجال. هذا القناع والذي شاع اقترانه بالهاكرز والمتمردين هو وجه لجاي فوكس، وهو بريطاني الجنسية. قصته أنه أراد أن يتآمر مع 12 شخصا لاغتيال الملك جيمس الأول في 5 نوفمبر عام 1605 فيما عرف بمؤامرة البارود، حيث كان من المقرر أن يزور الملك مبنى البرلمان في ذلك التاريخ، وقد قاموا بملء القبو ببراميل عديدة من البارود لأجل تفجيرها، لكن بسبب وشاية داخلية تم فضحهم واعتقال جاي فوكس ومن ثم إعدامه. أما لماذا هذا المخطط وهذه المؤامرة من الأساس؟ السبب هو لأن الملك جيمس الأول قام باضطهاد المسيحيين الكاثوليك من أجل الحفاظ على هوية بريطانيا البروتستانتية، وكانت الخطة تنصيب ابنة جيمس الأميرة إليزابيث كملكة، ولكونها قاصرة في ذلك الوقت فكانت الخطة أن توضع تحت الوصاية، أي في النهاية كان الهدف تحويل بريطانيا إلى كاثوليكية واستبدال ملك بملك آخر. لم يكن جاي فوكس وأتباعه فوضويين أو لا سلطويين، لذلك اتخاذه رمزا من قبل البعض هو أمر مثير للاستغراب. اليوم يحتفل البريطانيون في 5 نوفمبر من كل عام كعيد شكر، حيث تحرق دمية جاي فوكس وترتفع الابتهالات إلى الله لأن الملك لم يمت وأنه حافظ على كنيسة إنجلترا من الزوال.